بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا وسهلا بكم متابعينا ومشتركين على قناة كاشف الاحتيال، حيث الليلة سأتقدم لكم بتطبيقات احتيالية سأقدم لكم إياها في الترتيب. طبعا تطبيقنا اليوم هو تطبيق بلينكو وينر. هذا تطبيق انتشر جديد على الانترنت، وفي موجود انه يعطيك ارباح ربح دولار، ويعطيك ربح امازون، وايضا في فيزا من الداخل فيك انك تسحب عليه. اذا عجبك الفيديو متابعينا الكرام ما تنسانا بلايك، اشترك في القناة، تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، وندخل الى التطبيق. اللعبة هو عبارة عن لعبة كرات، يعني أنك تضرب الكرات أو يعني مثل عملت لعبة ستشاهدونها أنتم، يعني هذه هي اللعبة مثلها تماما. فكل ما عليكم هو أنك تستخدم الكرات هذه وتنزلها عن طريق هذه الأحجار حتى تصل إلى الألوان التي في الأسفل. تمام. من ناحية الأرباح، بعض الدول تفتح لديهم الأرباح أنه يمكنه يستطيع أنه يربح من التطبيق، ولكن بعض الدول لا يفتح لهم إلا بعد مرور ليفل معين، وممكن إذا وصلت لليفل معين ممكن ما يفتح معك، بس خلاص أتعبك وخلاك أنك تشاهد فيديوهات وبس. طبعا هذه الألعاب متابعين الكرام مبنية فقط على كسب الإعلانات وزيادة أرباح الإيرادات الخاصة في صاحب التطبيق أو مالك التطبيق. تمام. فأنت لو عملت على الموقع وظننت نفسك أنك ستربح المال، فقد خسرت من وقتك كثير، ومن بالأهم وبالأخص أنك خسرت رصيد لجوالك، خسرت عملك، ضيعت وقتك على الفاضي على هيك ألعاب، يعني ألعاب فارغة ما أنصح أبدا أي شخص يتعامل فيها. فالموقع متابعيني الكرام، أو عفوا التطبيق الذي تشاهدون أمامكم أو اللعبة، هي عبارة عن لعبة وهمية. تمام. والأرقام التي يتم عدها لكسب الأموال عبارة عن أرقام وهمية. عرفتوا علي كيف؟ يعني عملات افتراضية. أنت تربح دولار، صحيح عم يعدل لك أنه تربح 15,000 دولار، 5,000 دولار كذا، ولكن هذه أرقام افتراضية ما هي مدفوعة أبدا. لو قرأت شروط الاستخدام الخاص بالتطبيق راح تفهم الوضع أنت. تمام. لو قريت هذا الشيء راح تفهم الوضع. طبعا انا ما راح يظهر معي، ليش؟ انا راح احاول اني ادخل، واذا دخل معي راح يوضح لكم هذا الامر. شروط الاستخدام، بعد ما تدخل راح تدخل على هذا المكان وراح تقرا شروط الاستخدام الخاص في التطبيق. تمام. اذا كنت لا توافق على التزام القواعد الرسميه فالرجاء عدم استخدام هذا التطبيق او لعب اي العاب وايراد هنا. قبول الشروط من خلال الوصول الى خدماتنا وكذا راح تصل الى الهدف. فانت لو رحت نزلت للاسفل، المعلومات الشخصيه مثلا المعلومات التي يتم جمعها تلقائيا عند استخدام، سنجمع المعلومات بما في ذلك على سبيل المثال لحصر علامات تجاريه لجهازك المحمول، علامات طراز، راح يجمعون كل معلومات اجهزتك. شوف، حتى الاي بي بلدك، حتى معلوماتك الخاصه يتم جمعها في التطبيق. تمام. نحن نعمل على شركاء الاعلانات، جهات خارجيه لتقديم اعلانات. تمام. هو مهمته يكسب من الاموال، فانت وقت تتعامل معه راح يقول لك والله انا انسان راح ادفع لك اموال، لكن هذا الشيء مو موجود في داخل التطبيق. فكنصيحه مني منكم متابعين الكرام، انك ما تعمل على هذه الالعاب ابدا، ولا تضيع وقتك او تضيع حياتك على هذه الالعاب مشان انك تحصل على 5,000 دولار، لان هي التطبيقات ما راح تدفع لك الاموال ابدا ابدا. تطبيق احتيالي ومزيف، وايضا ارباح افتراضيه. ما تنسوني بلايك واشتراك في القناه، تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.